المهم بنات، صراحة طولت عليكم. كل مرة تنبغي نقول لكم اشنو كندير باش نضعف، وتنقول عندك نمشي نقولها لشي بنت ونصدق دايرة لها شي مشكل. انا راه ماشي باغا نخبي عليكم، ولا راكم عارفيني، داكشي اللي في قلبي في فمي، وباغا نهضر معكم بصراحه. اشنو تندير، باقا كنديرها دابا باش ضعافيت وباش طيحت. كانت فيا 104 كيلو، دابا فيا 93 كيلو. وبكل صراحه، بكل صراحه، طيحت بيها هي 7 كيلو اللي طيحت. اشنو كندير البنات؟ سمعوني مزيان عافاكم، وما ديروا هاد الشيء تديروا تحاليل ديال الدم وتاكدوا عاد زعما ديروا. انا راه ما لحقتش ودرتها، والطبيب هو اللي نصحني، هو اللي عتقني. انا غنقول لكم اشنو كندير. المهم بنات، انا ما عارفاش هاد الشيء واش كاين في المغرب ولا ما كاينش، ما عندي حتى شي فكره، وما تنتحمل المسؤولية ديال حتى شي واحد ولا شي وحده تقول لي اكرام قلتي لينا ولا فعلتي لينا. انا درت التحاليل ديال الدم وعاد باش مشيت عند دارهم لي الطبيب، وعاد باش عطاني هاد الدواء هذا سميتو Wegovy. هادي برا ديال صحاب السكر، تدقيها مرة في السيمانه، كتجي على هاد الشكل بحال ستيلو، برا فيها 4 ديال les doses. مهم ها نتوما كما كتشوفوا دايرة بحال ستيلو، كتركبي ليها البرا هنا. انا داقه من هادي جوج، دقيت وحده قبل 4 المرات، وهذه هي الثانيه. دقيت جوج مرات وباقي ليا جوج مرات. تدقي مرة في السيمانه، كيبدا معاك ب0.25 وتيطلع ل0.50 وتيطلع ل1، 1.50، جوج، وغاديه بحال هكاك. راه عطيني ال plan علاش غاديه. كتباع في ال pharmacie بال récépte ديال الطبيب. المهم Wegovy هي البرا ديال مالين السكر، هي البرا ماشي ديال الناس اللي صحاح ولا شي حاجه، هي ديال مالين السكر. المهم هاد البرا هادي البنات تندق دابا 0.5 ملي غرام، من بعد غيعطيني الواحد، من بعد 1.75 ولا ما عرفت 1.50، يمكن 1.75، من بعد جوج. المهم 6 شهور خاصك تدقيها. الثمن ديالها شي 187 اورو الوحده. المهم قول 200 اورو، 40 الف ريال في الشهر خاصك تخسريها ضروري. هذه ما كتخلصهاش لك ال Krankenkasse، كتخلصها غير الناس اللي تيكونوا الوزن كبير بزاف، ولا الناس اللي مرض، ولا الناس اللي فيهم السكر. اما الناس العاديين ما كتخلصهاش لكم Krankenkasse، كتشريها انت بفلوسك. اقسم لكم يمينا الى الجوع ما تيبقاش، ما تيبقاش الجوع، الجوع ما تيبقاش البنات، ما تيبقاش فيك الجوع نهائيا. تتسد لك الشهية وتتبداي تضعافي تدريجيا وبشويه بشويه. هذا هو المهم. ولا مشيتو عند الطبيب ديالكم باش يكتبها لكم يكتبها لكم، ما تمشيوش ب la dose كبيرة من الدقة الاولى، راه تقدر دير لكم شي تاثير. سيروا ب la dose صغيره. انا راه مشيت ب 0.25، دقيتها كل نهار ثلاث كندق وحده. تدقيها في كرشك بوحدك عادي، ما تتقصحك ما حتى حاجه. راه برا صغيره، برا صغيرة صغيرة صغيره، كتخشيها في كرشك، كدوري داك ستيلو باش تعمر la dose، وكتبركي على واحد البوطونه وكتمشي البرا كيمشي الدواء في الكرش. صافي، هادشي اللي كاين، هادشي هو اللي تندير البنات. وسمحوا لي الا تعطلت عليكم، تنقول تنوصل ل 60 كيلو عادة باش نقولها لكم، ولكن فمي تياكلني، ما قدرتش نصبر، قلت نقولها للبنات، لحقاش انا غادية تنقص الوزن بواحد اش غنقول لكم، بواحد الطريقة زوينه، بشويه. كانت كيتنقص ليا كيلو 2 كيلو في السيمانه، كيلو 2 كيلو في السيمانه، وبخير بخير، ما عندها حتى شي اضرار. ما هاد البرا راه دايرة boom في ميريكان وفي المانيا، les influenceurs كيستعملوها بزاف. انا ما شفت حتى عند واحد صراحه، انا الطبيب هو اللي قالها ليا. قلت لي واش كاينه شي حاجة تقلل ليا l'appétit؟ كل مرة تيقول لي شوفي فراو رشيدي، راه احسن حاجة انك وليتي بخير في صحتك، راه صحتك النفسية هي اللي مهمه. قلت لي ولكن راه حتى صحتي الجسديه، راه ما قادراش نشوف راسي في المراية بهذا الوزن، وانا ما كنتش بحال هكا، وكنت ديما رقيقه و active وكل شيء. وقلت لي ما بقيتش قادرة نتحمل نعيش بهذا الوزن هذا اللي انا فيه. المهم كل مرة تندق ليه على راسو، كل مرة تندق ليه على راسو، صافي تعطاها ليا، تقتنع وهو يعطيها ليا. المهم سميتها Wegovy، كاينه Wegovy وكاينه وحده اخرى، ولكن هذه هي اللي مزيانه، قال هو اللي قال. المهم انا نقدر نقول لكم ما دارت ليا حتى شي تاثير جانبي، ما ضراتني ما حتى شي حاجه.